حاجات لو ببلاش ما تشتريهاش. المضرب السيليكون دوت مش حلو مع التقليب، كنت جايباه علشان استخدمه مع الحلل السيراميك ان هي ما تجرحاش، بس عايزه اقول لكم ان هو مش حلو خالص في التقليب ومش عملي خالص في الاكل. احسن حاجه تجيبيها هي الاستانلس، وما تجيبيش كمان الاستانلس اللي ليه ايد بتنفصل. عايزه اقول لك ان مع الاستخدام وانت بتعملي الاكل هتلاقي السخونيه بتخلي الايد ان هي تقع منك والجزء اللي تحت يقع. احسن حاجه تجيبيها الشكل دوت شكل صغير وعملي جدا جدا، ما فيهوش اي اشكال من جوه. ما تجيبيش برضو اللي هو فيه اشكال من جوه، مش هيبقى حلو ومش عملي خالص في التقليب والاكل. معظمه لو انت بتعملي بشاميل او كده هيقف فيه. ده احسن شكل انا جبته، وايديه ما بتنفصلش، وكمان صغير في الاستخدام وعملي وبتتحكمي فيه كويس جدا. الماسك السيليكون دوت مش افضل حاجه انك تجيبيها وتستخدميها في المطبخ، مع السخونيه بيسيح وكمان تنظيفه ما بيكونش اسهل حاجه. احسن حاجه تجيبيها الماسك هو الستانلس.